Reda Staweli présente. واسمني رشيد. لا لا، ماشي رجلي اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو رجلين عمر صاحبي، اكثر من صاحبي، كي خويا. خير باه يفارقنا بلا ما يخبرنا. نهار هذاك كان لينا كحل. هذا اللي راه مقلق تاني ماشي انا، هذا ناصر حبيبي، كيف كيف كي خويا، تربينا في cité وحده. ناصر هو ال beau gosse تاع ال quartier، هو وانا وعمر عاونا نحرقو نهجرو، معناها نهربو من هاد البلاد وننساو كل شيء كيما داروها اللي سبقونا وراح نديروها اللي راهم جايين. الله يسهل. تعال. سالو. توصل بخير. إيمان أختي العزيزة، voilà enfin راني رايح. 3 خطرات وهما يحكموني، هاد الخطرة ما ينجموش. وأنا نكتب هاد الكلام عندي إحساس يحير، ما رانيش فاهم كيفاش سكن لي راسي. بلادي ولات نقطة كحلة اللي باقي تكبر حتى استعمرت كاع دماغي. أختي العزيزة، شفاي واش قلت لك نهار ما خليتينيش نروح. إذا رحت نموت، وإذا ما رحتش نموت. ألوغ راني رايح بلا ما نروح ونموت، هكذا سهل أكتر. رشيد. شا كاين؟ صاحبك عمر. مالا؟ توفى. شنو؟ دفنا عمر قدام القبر تاع باباه، قابلين في زوج البحر. الموت تاع عمر صدمنا بزاف. من هذاك النهار ولينا نجيو بزاف المقبرة ونفكروا في الحرقة، غير باه ما نقطعوش لياس كما كان يقول عمر، ما نقطعوش لياس. هذا حسن mal de mer، بحري قديم كان عايش في الغربة زمان، دار le monde entier، ودروك راه يفوت الحراقة لاسبانيا. المشترية تاعه كل يوم راهم يزيدوا. سلام. حتى هو وليد كارتينا هكذاك، ونخلصوا كيما حنا كيما الاخرين. كي تولي الدراهم ما يستعرف حتى واحد، امه هو تخلص كيما الناس. واش به عمر؟ علاه دار هكا؟ فهمت والو معاه. حسن عطانا يومين باه نكملوا له الدراهم اللي خصو، sinon يحبس كل شيء. واه كان بزاف اللي قادرين يروحوا بلاصتنا. هذاك النهار كان البرد في مستغانم، حتى الثلج وطاح. الثلج هذا ما يبشرش بالخير. عمري ما ننسى الموت تاع عمر صاحبي والثلج. الو oui صحة الحو لاباس صحة كما قلنا هي بدات هي على خير. هي الايامات ولا رجعت صعيبة الحالة، وبعد تصيف فلوكه تحرق بها اللي تكون تعرف الدخلات والخرجات. وحسن mal de mer يعرف مليح ينسنس، spécialiste تاع الصح وما يتخافش عليه، surtout بالضحكه الصفرة تاعه، كلب كبير. Immigré, faisait la sieste ou quoi؟ كي راك؟ لاباس. لاباس. تفضل تفضل. رشيد عينيك الباب. هذه هي الحي. ودبرت لك واحد الموتور يا خويا، موتور الله الله سوزوكي 30 chevaux، une très bonne occasion. مازال فيها الخدمة شوية. شو ولا le fond؟ خدمت له ودي انا le foin، ça y est قصها. وين تنجي نديها؟ تجي ديها عاملنا على سوق. بزاف الناس مقلقين. هاي لقنا نفيريفيو، لقنا نسيو الموتور. ال moteur tu le mets en marche، si ça marche c'est bon، il faut qu'il parte dans 2 jours. حسن، نقول لك حاجه، انت غادي تخلصي ياك؟ انت غادي تخلص امام ربي. باغي تولي لنا امام دروك؟ هذا كارطينا، quartier تاع المنسيين من الدنيا، ال quartier تاع ال dégoûtage، الميزيرية، ال chômage، trafic. كل يوم ناس تزيد وناس تموت، ناس تحلم، تحلم برك. لو كان دير هنا sondage تلقى بلي 90% كاع حابين يروحوا. إيمان دائما نشوفها كي أختي الكبيرة، هي القرية تاع ال quartier. مازال نشفى على الضحكة تاعها منين شافتني تخنقت كي تكيفت الكارو الأول تاعي قدامها. كان عندي غير 10 سنين وهي 12 سنة. كي تعول على حاجة ديرها ما يشدها حتى واحد، راسها خشين. بصح الحق سعفتنا شحال من خطرة منين كان يجينا هبلنا. خالتي فاطمة راهي صابرة شوية. هي ثاني ما راهيش مأمنة. ناصر ما قال لك والو؟ لا لا، كان normal، كان يوجد في روحها كيما حنايا. هذا ما كنا نهضروا. Déjà هو شاف السيد تاع ال GPS. Arrête Iman. Je suis là. Oui. Mais pas pour longtemps. راني حابة نروح معاكم. من نيتك؟ Je veux partir. Mais ايمان، ما تفهمناش كيما هكا. دركا ماشي كيف كيف. ما نقدرش نقعد يوم واحد بلا بيك في هذه البلاد. بلاد الهم، بلاد الشر. Je comprends ta rage, mais c'est pas possible. C'est ce qu'on verra. الوقت اللي ناصر عرف باللي ايمان راهي معولة تحرق معنا، حسن مالدومار كان راهب مشتريه جدد باه يحرقوا معانا، جماعة تاع كارهين من الدنيا كيما احنا. يخصنا نكونوا 10، لا زيادة لا نقصان، نقسموا كل شيء، les frais، ال danger، الخوف، حتى الفرحة كي نوصلوا. في الوقت هذا حسن جماعته خباهم في الغابة ورهجهم مساكن كل يوم سباغيتي. وش بيه هذاك؟ راه مريض. مريض واه. هادي سمانه وانت قايسنا هنا، رقد bateau la grippe من l'humidité. C'est normal. هذا هو ال risque. واش نقول لكم، حوست على هذاك مول البراكه باه يعطي المفاتيح وما صتوش. قتلتنا هاد الميزيريا في هاد الغابة، ماناش حابين نزيدو نقعدو هنا. اسمعوا، تفاهمنا من الاول، قلت لكم لازم تصبروا شوية، البحر ينهز ومن بعد نسافروا. البحر واش بيه البحر؟ البحر راه مليح، راه calme. اسمعوا، نتفاهموا مليح. الا ماشي راكم دايرين فيا ثقة نرد لكم دراهمكم و dégagez. انا مانيش نلعب معاكم هنايا. تعرفكم ما تجوش مفاتيح تاع البراكه؟ حرقوها، وحتى البوطيره حرقوها. ما تفرح بوالو، ما درناش 700 كيلو على باطل. فهمت ولا؟ فهم؟ فتشي ايا مونيري سان نيغرو. الفرطاس هذا مازال ما نعرفهش، ما يفكركم حتى واحد. انا منين شفتها الخطرة الاولى فكرني بهيدارغوس، هذاك الواعر اللي يلعب في غريندايزر. ناصر مسكين كان يسوفري كيما في المسلسلات المصرية، ما صاب كي يدير باه يخلي ايمان ما تحركش معنا. مسؤولية كبيرة بيناتنا، مزية ما رانيش في بلاصته. Lâche-moi, sinon je crie. J'ai plus de patience. Calme-toi, je pars, je travaille, je fais des études. Je m'en fous de mes études. J'arrange les choses, je fais venir avec une visa. Normal, quoi. Ça va être difficile, c'est vrai. Si tu pars sans moi, je te tue. وين تروح نسيبك ونقتلك، ولا غير بعد نطلع الجبل مع صحاباتي نولي كاميكاز. هذا حكيم سمينة، حتى هو راه يحرق معانا، يسكن في ال quartier تاعنا، بصح ماناش نتهضروا معاه على جال واحد المشكل قديم. السلام عليكم. السلام. واش قلت لي حسن؟ C'est réglé. شايله هذه c'est réglé. قلت لك c'est réglé c'est réglé. مع الصباح نعطيك الرسمة. وجد روحك. السلام عليكم. حكيم. واش؟ بدل الكسوة تاعك يرحم بابك. واش دخلك في الكسوة حسن؟ هادشي شغلي لا؟ تبحر. مازال ما فهمتش علاه راه باغي يحرق. منين رانا رايحين في فلوكه واحدة ما راهش عاجبنا الحال. صار الله غالب ماشي بيدنا. خلص يروح. رانا عولنا باش نروحو، ما تتقلقش يا شيخ. صح صح، اسمع ما كان حتى مشكل. اسمع راني خير نوصل ان شاء الله، راني نتصل بكم. المهم ما تتقلقش. اسمع يا شيخ ما كان حتى مشكل ان شاء الله، ان شاء الله ما تتقلقش. صح يا شيخ. ما تهدرش معايا هاد الهضرة. الشيطان. الشيطان حكيم. جبد عليا. هذا الشيخ كبير عليك. الشيطان. ما تهدرش معايا ودي يدك. الشيطان. ودي يدك. الشيخ. نحترمك ولكن من اليوم واياك. الشيطان. ما تهدرش معايا. يا الشيخ هذا. العشية من داك ناصر كلفني بمهمة مستحيلة. صارت لي كيما l'ONU منين تحب تصلح بين فلسطين وإسرائيل. حصلني تاع بصح. Bonsoir. Salut. Bonsoir. C'est quoi ce rendez-vous? Voilà. Nasser m'a dit que tu veux venir avec nous. Et alors, ça te regarde? Mais bien sûr que ça me regarde. Imen, c'est trop risqué. Une fille au milieu des hommes, ça se fait pas. Écoute, on est avec des gens qu'on connaît pas. Et on peut pas savoir ce qui peut se passer, ok? Imen, je te parle par expérience. Si tu veux partir, c'est de la folie. Bon, t'as fini. والله ما تحشموا، جبتوني البلاصة كيما هذه باش تهضروا لي هاد الهضرة. لا بالكم بلي ما نخافش من البحر قد ما نخاف من الفيران. خي. Voilà. Tu as vu? Il m'a foutu la honte. عمرها ايمان ما هضرت معايا كيما هاك. هادو هما البنات تاع كارطينا، الرجال تاع بصح. Quand arriva l'automne, Félix comprit enfin ce que le perfide Raymond manigançait. Manigançait. Ce que le perfide Raymond manigançait. Ça veut dire, manigançait. باغي نتعلم الفرنسي ودير لي كلمة روح انت وفهمها. تربط تربط. Manigançait. هيا الخوا عندكم الزهر، صرت لكم المفاتح، جيبوا الماكلة ويا وتبعوني. شا قلت لكم؟ حسن mal de mer يعرف يرقع، منين يشوف الحالة ça va pas تم يبدل التكتيك، وزيد يعطيها بالضحكه الصفراء تاعه. منير حل الطاقة حل. راكم ملاح bien. كنا ملاح من كنا في الجهة الاخرى. انت يا ديما تحسب روحك قافز، والقافزين بحالك ما يحبوهمش اللي هي surtout الكحالش كيما انت. سباغيتي قلت لابس سباغيتي يا ولد، هذا مص في هذه البلاد. هذاك سباغيتي مخدوم بدهان فرنسا made in Normandie. شفنا يا ولد عمي شفنا. يا كل واسكت على روحك. sera l'une des priorités du gouvernement de Barack Obama. Le président américain est inquiet de la situation au Darfour, la grande région de l'ouest du pays. Et pour suivre ce dossier, le président américain a nommé un émissaire spécial ce soir. Et puis une nouvelle problème en France, c'est surtout le secteur public qui sera touché, mais le privé, où il y a de nombreux licenciements ces dernières semaines, doit aussi participer. خاوتي الصغار كانوا يشوفوا فيا بطل تاع الصح. بنت لهم كي ستيفن سيغال ولا بروس ويليس. الحق غادوني كي راني رايح مخليهم، بصح بروميتهم ان شاء الله غير نطلعهم بالواحد وفي الطياره، وكل واحد وال billet تاعه. شميز. علامة كاع واش كاين؟ اش راكي ديري؟ رفيس. علاش رفيس؟ باش ناكلوه. رفيس يندار بالمناسبات. مام بركي ما تسقسي فيا وروحي ارتاحي. لا لا بنتي، خوك تاني كي بغا يروح تاني دار رفيس، شتي كي كمل. حسبتيني طنحه ما نفهمش. مام لو كان ما نروحش نهبل. كاع اللي مشاو بنتي كاع دخلوهم الحبس. الحبس راهي هنا، البلاد هذه هي الحبس. لا يا بنتي، لا يا بنتي. ما خلاص. لا لا بنتي، انا نموت نقتل روحي، ما نقعدش. الا روحتي انتي وخليتيني انا نقتل روحي، ما نقعدش يا بنتي. نهار ال départ حكيم هو اللي كان واجد الاول. عندي مده ما شتاش بلا كحول في عينه وبلا قميص، زعما ضارب كاسكيطه تاع الماريكان باه يبان cool هكذاك، وما قدرش يخبي شا كان في راسه. السلام عليكم. راح نستحملوه يومين كاملين في البحر، وراح يزيد يتقل علينا البوطي. Dès que tu arrives, tu nous appelles. D'accord. Dès que tu arrives, promis. T'inquiète, papa. Je m'inquiète pas. Je te fais confiance. Cette fois-ci, je sais que tu réussiras. Rien ne t'arrêtera. Et si j'étais jeune comme toi, eh bien, j'aurais fait la même chose. Dire qu'avant, je vivais de l'autre côté. Et je suis revenu. كي داك البغل. تهلا في روحك. T'inquiète pas. بالفعل. يا من عاش. هاك وليدي، انا درت لك الماكله، توصل بخير ولدي، تبقى على خير. توصل ما تقلقش ماما، ما تقلقش، ما غير الخير. في الوقت اللي حسن جاب الزواليه اللي كانوا يتضربوا في سباغيتي 10 ايام مساكن، حنا كنا نستناو في les bâtiments quatre اللي راكم تشوفي فيه مهدم عنده 60 وكيما هاك، تقول قرة فات عليه. ناصر مسكين كلمة ما قالهاش، زعما رجلة. وإيمان دارت شا كان في راسها وراهي جاية معانا. وسمينا مول الكاسكيطة كان هنا تاني، بصح ما على بالنا به ما على بالو بينا، كل واحد وجهته. هذه هي العقلية في كارتينا. انزلوا انزلوا. جبت لكم les bottes تاع الحواته. هودوا تحت استناوني، انا نروح نجيب الاخرين والفلوكه ونولي عندكم مع العشية. فهمتوا؟ حسبنا حميره جبت لنا les bottes راك رايح. ها؟ هذه كاع مشي حالها، هذه كاع مشي حالها. ساو ça va ça va pas واه. ريح، ما عندناش confiance. هو اللي يروح يجيب البوطي، العقول هو اللي يروح يجيب البوطي. تتريح هنايا. تلقوا واش دارك؟ اتلقى ما انت تروح تجيب الفلوكه، ها البوطي جيبه، وهو يقعد معنا هنايا. هضر معاه، قول له هضر معاه. هيا اطلع اطلع اطلع. هيا ديكا ديكا تتريح هنا. روح هيا روح. ساعة قليلة، ساعة قليلة. ريحوا كيما راكم ما تحركوش. يلا جبد روحك تا. الماس تاعكم في الارض، يلا جبد روحك. انت شكون؟ انا شكون؟ واش حبيت؟ انا حبيت نحرق معاكم، معليش؟ صحة 10 ملايين طلع بهم دروك. لا بصح انا منعتكم حقروك، ساعدني شوية. خذ روحك. 10 ملايين ماشي بزاف. ايه ماشي شوية نتفاهموا؟ نهضروا هنا. لا راح نتفاهموا قدام الدر هادو. اي مشي معايا ما تخافش. وعلاه علاه نقعد هنا قدامك؟ جبت تهضر قدامك. ما تخافش، انا شفتهم كي كانوا يحضروا فيك، ما يحشموش. ها تحموا فيك. ها اني هنا ما تكسرش راسك. قول ساعدني في الحرقة. 5 ملايين هي نساعدك. 5 ملايين ماشي بزاف شوية. امشي وش بيك؟ وش بيك خايف؟ اسمع قول. اسمع، نعلب بليس نعلب بليس نعلب بليس نجمو نتفاهموا. علاش؟ غير شفت العقون جاي عرفت باللي المشاكل راح يبداو. صباح ربي تسلط عليك عقون باغي يفهمك، هذه تصرا غير عندنا. شكايت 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 حسان حسان مالك ورا ورا حسان حسان منير حسان وين راح؟ هاي شكاين منير استعقل منير بالعقل. ورا حسن خليني نهضر معاك. ورا حسن على بالناش. غير شوية غير شوية. ايوا شيل الحسابه. ريحي ريحي ريح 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 انت ما يتحرك. ريح ما يتحرك. على ما جابش البوطي. راهو تحت، راه جاي. وين هذا لتحت؟ تحت في la crique. تحت في la crique. ها دوك نشوفوا. مشي انت جيبي لي ال sac، يلا زربي. انت هز ال sac تاعك وهبط نعت لي وين. هاي يلا خذوا معاه انتم، تبعوه، هزوا لي sac تاعكم وتبعوه. يلا تبعية تبعية، يلا انت يلا امشي امشي. كي هبطنا نستناو الفلوكه حسيت قلبي يتزير بالعقل. درك c'est trop tard، ما نقدروش نولو اللور، والفرطاس هذاك على بالي راه يكرهنا حياتنا. هذه هي la crique، هنا تفهمها. ريح ريحوا ريح ريح. وقتاش يجي البوطي؟ ها؟ ما على بالناش. فابريكو هو اللي يجيبه. دركا خلاص هي بركة ما تخزروا فيا هكذا. بديت نتقلق. على بالكم اللي لازم درك توليو توالفوني. شكون ال pilote؟ انا وهو. ما عندنا ما نديرو مدام هنا. هذه تقعد هنا. Si elle part pas, on part pas. كل ما تروحش انت ما تروحش. حنونتك هذه. واه حنونته، وانت بلا بينا ما تبقاش تحرق. هيا بالله. راك حسب روحك راجله من عندك الكابوس. هذاك البهلول يروح معاكم. هذاك في الاول ما راهش في الحساب، خاصنا نكونوا 10 وصايين. déjà هذا راه مريض ما يروحش. وين شفتني راني مريض؟ مانيش مريض. ما تروحش، ها اقعد. هيا خلاص. انت واش قودك؟ ها؟ واش قودك؟ انت باين فيك الشيخ فيهم هنا. سمعت بلي l'immigration choisie ولا ما سمعتش؟ Eh ben aujourd'hui c'est moi qui choisis. حياتنا كاع هما يخيروا في بلاصتنا ومازال. بصح الشي اللي هم دروك هو نروحو، même لو كان الشيطان بروحه يحرق معانا ما على بالناش به. كنا مقلقين غير وقتها نشوفوا البوطي تاعنا جاي. لا ما يتحرك. راك ما تتحركش. اطلع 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 انت ثاني، هيا زرب. خف خف، اطلع اطلع، واش راك تفرج فيا؟ ازرب ازرب ازرب. انا ما درت والو، انا ما درت والو. مالا هكذا هز صاحبك وطير. يلا هيا صاحبي نطيروا، ما بقاتش. وانت ليه يا الشيخ؟ انت ما عندهم ما يديروا بيك في l'Europe. هز البهلول اللي معاك وطير. يلا. شكون اللي ما حبش يروح؟ ها؟ تروحوا كاع. دوكا رانا في 10. روحوا جيبوا les sacs تاعكم. Allez on y va. مازال خصنا نقراو. باش نقراو؟ تليفون، كاين جماعة راح يعيطوا لنا قبل ما يطيح الليل، هكذا les gardes-côtes يكونوا راحوا. بصح on reste tranquille. ها هيا ولي اللور، ولي اللور. Oui. C'est bon؟ راك sûr؟ اي صح صح صح. اي صاي طيقوا الروح. هيا امشوا نروح. بيناتنا في قلبي كنت ندعي بها الموتور ما يقلعش، ومن جهة اخرى كنت حاب يديماري هكذا، خاطر البنادم ما يفهمش روحه، بصح يدي غير شا كاتب لها ربي. هيا بسم الله. هيا نصر، بالك بالك الروشيات على اليسرى، بالك. نصر، غير شوية الغرب. OK. ايه شاشرة صاي قولي لهم صاي لا les rochers. أما أنت أخينا أتشوف la lampe. هاي اللي خطف فيها c'est dangereux، يقدر يشوفنا من بعيد. شوف انت بال GPS تاعك وبالله، فهمت؟ هكذاك مليح. يطفيها لا كما نولو. Ah oui, c'est تشوف. Bon, je vais faire un essai d'accélération. هذيك السيد اللي شوية شاشرو، قد براكم ما تخافوش. ديري ناسك، ديري على الطوال، علمنا علمنا، هلا. صغرها مليح. ما تنساش غير تصاوب بلي مليح. راح تمكوش ما دوما. اسمع، شحال قعد لنا من الوقت؟ بعد 12 ساعة هكا، إلا ما صرا والو. ما خصناش نريسكو. علمنا ناصر، علمنا. لماري لماري ناصر في الموتور. شيء فردت. كون يقدمونا حركهم. فايتة. سمعت باللي كثروا في les patrouilles، لازمنا نبعدوا بالخف. جماعة أنا مزير باغي نبول. ماشي وقت البول، فهمت؟ تبغوا الصراحة، منين نحرقوا خطرات نحسوا بالكرهة، ما لا نشغلوا راسنا بحاجات واحدة أخرى. أنا كنت نخمم غير وقتها نوصل عند وليد عمي في سات اللي بروبنا لي خدمة في restaurant بالكامل، وأنا نخمم نطلع ونهبط، عينيا مازال مفتوحين. Putain, l'angoisse, toute cette eau autour. C'est encore pire si on pense à ce qui est en dessous. انت اللي حرقت من قبل ولا هذا ال beau gosse؟ كنا في زوج. وحكموكم وين؟ وصلنا لل frontière تاع فرنسا. ايه بصح وين؟ Perpignan. نقول لك حاجة، لا يطلعوا للسماء يهبطوا للارض للماء ما يحكمونيش. الكابوس هذا لي ستة. على راك باغي تحرق؟ درت زبلة كبيرة. Une affaire que j'ai mal réglée. الدعوة تخلطت. و les collègues ما عجبهمش الحال. En place. Allez, viens. Pardon, Iman. Qu'est-ce qui se passe? Tu remplaces Rachid. Allez. Tu remplaces Rachid. Je te remplace, Rachid. Vous parlez bien en français, hein? ماشي كيما هاد الزوالية. عندكم الزهر قريتو. ضحكوني كي نشوفكم مع بعض. الزوالية et les fils à papa. Mais ton papa, il n'a pas pu avoir un visa pour toi? Peut-être qu'il fallait envoyer la copine au consulat. La belle copine. Bon, خطينا ça y est. ما والو. Merci. ريحة البلاد يعني. رفيس préparé par les petites mains des gentilles petites Algériennes. La gentille petite Algérienne, elle t'emmerde. Ah oui, c'est vrai. Je suis un homme parce que j'ai le revolver. Même avec ton revolver, t'es un pauvre type. سمعتيها مش قلت لك باش تهضري معاه؟ علاش ما نهضرش معاه؟ ما رانيش خايفة منه، وجه الشر. ايه جماعة on se calme, ça y est. ما بقاش بزاف نوصلوا اسبانيا. ناصر اضرب طلع تشوف على ال GPS. Quoi واش كاين؟ ديفينا. كيفاش هذا ديفينا؟ يا رب ما كاش منها. رانا رايحين للشرق. اسمع ديفينا هذا الكرة ولا واش؟ واه الكرة، راك فهمت كلشي دروك. رايحين للشرق، اسمع رايحين لفرنسا. C'est bon دوك redresser و ça y est. شحال عندنا من اللي ديفينا؟ انا على بالي. وقت كنا نخفوا لا؟ ايه نديفيو خير من اللي يحكموني. ما راكش عارف واش يديروا les déserteurs، ما راكش عارف. عارف واش يديروا حراقه؟ غير في فيك encore moins déserteur. شوف toi si tu continues tu vas te retrouver avec les poissons، فهمت؟ Ça y est او l'essence اللي عندنا يكفينا ça y est. حمير يا اخي، كون جينا في Alger نديكم تشموا ريحه الحبس انا باش تعلموا الحياة. وانت يا واحد الخامجه بركي ما تشوفي فيها هكذا بركي. درت معاها كيما كان راني نقول لك جيبها. حبس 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 جيب. هاي اروح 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 يا اخي رخيص. خلاص خلاص. Made in Taïwan, matériel pourri. Le salaud, il m'a entubé. Je le savais. قارع قارع عندنا la boussole. Bon. لو كان نكون نروحو ب 10 degrés هذيك هي مليحة. لا لا مليحة نروحو حتى 15 degrés هكذا. ودركا يا خلاص راح تفهموا ايه ولا لا؟ ما تعرفش بلع فمك شوية انت. كيفاش راه يقول بولحيا؟ قلت لك بلع فمك، رانا هنا كاع كيف كيف، كي انت كي حنا. وقيلا حبيت نحط الحبة في الدماغ. صحاب اللحية انا نتهلا فيهم. اسمع الموسيقى تاعك خلينا tranquille. بيديفا انت démarrer واش راك تستنى؟ لازمني نوصل انا، كنت تفهموا لازمني نوصل. واحد ما يتحرك. واش راك تستنى باش démarrer؟ طلع. Démarre fonce fonce. حكيم مستعرب به دار القلب. ما نبغيش بزاف بصح عجبني الحال. الفرطاس يكون فهم دروك باللي ما راناش راح نخلوه يدير علينا ديكتاتور. اللي غير نستناو الوقت و l'occasion باه نرموه من البوطي. برده ايه c'est normal من الصحراء للبرد. كنتو تروحوا لاوروبا ها شموا ريحه l'Europe، هذا ما كان والو الصحة ومازال قدام. وحشتوا الجمل. انتوما يا الحمير زعما تيفيتيو الكورة. شحال ودرنا من ساعة؟ على باليش يعني normalement رانا وصلنا. شطنوها يا اخي والله ما تعرفوا والو البحر. Bon زينا 10 degrés دوك نشوفو وين نخرجو. De toute façon منا خليني نسوق. واه واه تحب الصراحة أخويا، أنا وناصر والله ما على بالنا وين كنا. تا la boussole هذيك وتاع الشناوة، خطرت هذوك les aiguilles تاعها كانوا يبانوا لي يتحركوا برك. نتمنى البوطي ما يكونش تاع الشناوة برك. منين تكون مودر في البحر، الحاجة الأولى اللي تتمناها c'est que ما تعاودش تخرج في الجزائر. هاد الهضرة كاع الحراقة يقولوها لك. كيما صارت لنا حنا الخطرة الأولى، شفنا الضواوي من بعيد فرحنا عن بالنا الميرية وهي غير وهران. درنا l'aller و retour باطل، l'essence وما كانش عندنا باه نوليو. نصيبو كريك قوية. بلعوا، accélérez، لازم نلحقوا قبل الفجر. ما نعرفوش البلاصة، c'est risqué. اسمع، انت راح تهبلني يا زين، ما فهمتش؟ انا اللي نحكم هنا، كرهت من البوطي هذا وكرهت من وجوهكم. هيا accélérez، accélérez. يلا، هذا suicide. Suicide تاع اختك، oui. Fonce sur les lumières، fonce. حسبوها في البلاد دايرة لينا الدراع، حنا غير فيما بيناتنا رانا مكارهين، كي بغيت الاخرين يحبونا حقار. اوه، Allez, vas-y. Vas-y. طالع طالع، جيب. حال يا accélérez، accélérez، اش صرا له؟ بالله بالله بالله. هبلتنا. يا رب، وش دار ولد الكلبة؟ اليوم نقتلك على بالك. ها ارواح ارواح، هيا ارواح ارواح. تلقاه. نحي يدك. Défends-toi si t'es un homme. وري لصاحبتك باللي انت راجل. ناصر، ناصر. بين لها خليني باللي انت أهدر، راجل. ندافع عليك. هيا اضرب. طحان، خواف، خيس. هيا اضرب اضرب، دير حاجه. C'est normal، كي نحبوا نهربوا من البلاد ما عندنا والو في القلب. هيا الضرب الى عدت راجل، الضرب، دير حاجه، دير حاجه. اطلقني انت connard. يلا، شدنا لك يا رب، علاه تكرهنا كيما هاك؟ علاه نكرهكم؟ Parce que vous existez، تفهم؟ لا، ما راكش فاهم. ما على بالكمش واش عشت انا، واش سفريت معاهم، واش حتموني ندير. Les pilotes تاع الخرا. تروح كنت نخدم وانا هذا الموتور تاع الزمر. جبد روحك، جبد روحك، جبد روحك. واش داك تاع الموتور؟ خاطيك هادشي، ريح. اش كتقول انت؟ قلت لك ريح وبلع فمك كيما نجي نرسولك. انت واقيلا راح دير عليا شي كره. انت راك داير علينا شي كور من جينا. هيا روح. داك حاجة. اوه، بشوية تجيبونا. راني حشمان، كاع كنا نزقو، بصح واحد فينا ما دار القلب وسقر البحر باه يسلك حكيم. من كثرة الخوف بقينا نجندين. حكيم. حكيم. شحال الضوء. حكيم. على بالك شو كان يسمع؟ كان يسمع في القرآن. الله يرحمك. حكيم هذا صاحبكم؟ واه، من قبل. اللي كان معنا هنا في الفلوكه jamais شتا يهضر معاكم. علاش نتهضروا هذه المدة؟ راشد حنبوك. شكا يسقساني جاوبته. Bon سيد مات دروك الله يرحمه. Le reste, c'est l'histoire ancienne. حبيت تفهم، حكيم كان صاحبهم تاع الصح، ومن بعد كان حاب يتزوج معايا وانا ما قبلتش. من هذاك الوقت خلاص. سمحوا لي جماعه. كانت شابة كالقمر، بانت لي كي الملايكة في الليل، وكانت تشوف فيا. حتى الريحة اللي كانت دارتها وقدرت نشمها من البعيد، Shalimar de Guerlain. لدرك مازال ما فهمتش إلا صح شفتها ولا غير كنت النوم. ما يهمنيش. Bon درك باقي غير قد ça y est. ماناش بعاد بزاف على les côtes. On va finir cette traversée de malheur. شده شده شد له راسه. ايوا اي غير بسياسه غير بسياسه البوطي تقلب. زير لها راسها زير لها. C'est bon, c'est bon. لاباس عليك لاباس عليك. ما شكاين تاني بقات وراهم في بلاصتهم. لا حوس حوس تحت بيادم، شوف اللي عملته. قلب قلب مليح من تحت، شوف بيادم. ما كان والو هنايا، ما كان والو هنايا، ما كان والو. Alors là, c'est la totale. ايوا هذا وين فقت يا؟ Et toi, t'as vérifié؟ خلاص دوكا بركم ما تعيطوا. حسن دارها بالعاني باش نكريفو، هذيك هي ربي خلص فيه. لا راك تقول كيما هاك. على حسن مات؟ واه مات حسن واه، والبوليسي هو اللي طاح حبه في الغابه. رب العالي. كنت عارف تصرالو يا صاحبي. Bon غندوروها عوم و ça y est. تعرف تعومو نتوما؟ كيف كنا نعرفوا نعومو؟ وك عارفين بلي حنا جايين من الصحراء وعمرنا ما شفنا البحر. وحسن هو اللي كان لازم عليه يعطونا هذيك gilet sauvetage. Ces بغل veulent traverser la Méditerranée sans savoir nager. هيا كي غادي نديرو دروك؟ خلاص خليهم tranquilles. Il vaut mieux y aller à l'aube. On sait jamais. هما تخليوهم هنايا. On peut rien pour eux. Ils n'ont qu'à attendre le passage d'un bateau. C'est tout. ما فهمنا والو بهادي بهضرتك تاع فرونسيس هادي. هضر شويه بالعربيه. نهضر كيما نبغي سمعت؟ داير ما فهمتش، باغي تروح l'Europe ما تفهمش français. Oh c'est bon جاجرو ريحوا غير في غارنا ونتكالماو. انا راني déjà مكالمي. لازم نقول لكم حاجة. كي تحل عينيك الصباح وانت مقابل اسبانيا ولا غير صح، الشمس تاعها تريح la paella، حاجة ما توصفش. ال bonheur يا خويا ال bonheur، الجنة فوق الأرض. يلا c'est l'heure. حسن, faut qu'on se casse. Vas-y, réveille-la. Moi, je reste encore. Si ça pas nager, c'est pas de ta faute, ok? Ça fait un an qu'on prépare ça. Alors s'il te plaît, ne fais pas chier. وش كاين؟ C'est pas possible de les abandonner comme ça. Moi, je reste encore. Bon, tu décides maintenant, سمعت. Maintenant. Iman, s'il te plaît, parle-lui. Demande-lui de venir. على بالكم, si un bateau vous ramasse, والله, c'est le retour, le tabassage, tribunal, la prison, et après, la vie à la con, dans un pays à la con. S'il te plaît, Iman, parle-lui. S'il te plaît. Je t'en supplie, Iman. Moi, je reste avec lui. T'as qu'à y aller. D'accord. Vous faites comme vous voulez. اسمع خويا، لا تساعدني تاخذ برايي، الا بغيت روحوا غير روحوا. Bon شبيبه، غير سمحوا لي. ربي يسهل، حنايا ربي يجيب. ما باقيكم غير تقرعوا بابور فايت وصاي. راكم عارفين، يا تسيب يا تخيب. على بالنا على بالنا، régularisation ولا expulsion. ولا طحنا في بابور مروكي، قالوا لنا تما جهنم، الضرب sans pitié، ومن بعد يقيسونا في les camps ويخلونا نموتو كي الكلاب. لا، انا مانيش باغي نعاود نولي للحبس. علاه درت الحبس نتايا؟ واه، هكذا ب6 شهور حبس انايا العام اللي فات، مور اللي تخلطت عنا. يا انا مولي لا بغات يردوني ان شاء الله mille fois. المرة الأولى اللي عمت فيها كان عندي 3 سنين. عمي رماني في البحر وقال لي دبر راسك، يا تغرق يا تعوم. شربت 5 لترات تاع الماء بصح عمت. كان مهبول عمي، يعطيه الصحة، quand même كي علمني نعوم. هيا كي واجده. OK. هيا شاشرو يا من عاش. الله يسهل، الله يسهل. Vas-y, nage. Allez, courage. Vas-y, vas-y, vas-y. توفيق، هات شو القش تاع الجماعه اللي خلاوها بالحوايج، نشعلوا النار هكا، كاش بابور اللي فات منا يشوف الدخان هكا في السماء وكاع، بالك يجي عندنا يسلكنا. شا قلتوا، مليحه ولا لا؟ كلام مليح. ها. كي رجليا مسوا الرمل تاع la plage حمدت ربي اللي يعاون الحراقه، لو كان ما هو سبحانه ما نلحق. Salut Adel. Écoute, ben, il fait froid chez vous, hein? Trop froid. Heureusement qu'il y a le soleil. Oui, bien sûr que j'ai réussi, salaud. Qu'est-ce que je t'avais dit, hein? Oui. Ben écoute, je prépare la bière, hein? D'accord? Demain, Inch'Allah, je serai chez toi. Ouais, c'est ça, la fête, oui. Eh, écoute, écoute. Eh, tu dis à Agnès que j'arrive, hein? Ok? Hey. Salut, mon ami. Hey. اسبانيا ندخلوا اسبانيا. راكم قاعدين هنا ما درتوا والو. لا ما نقعدش هنا، ما نقعدش هنا، ما نقعدش هنا. فهمتوا ولا لا؟ وين تروح لي وين؟ تفهموا ولا لا؟ تفهموا ولا لا؟ روح يا ربكم كرهت انايا. روح لازم نروح. اخطيك ليا. اطلقني. ماشي على ريا. نروح وفهمت. نروح نروح. تركوني. On a pillé, ça y est. Arrête de nager. J'arrive pas à me lever. Si, tu peux marcher. Ça y est. Sí, ya tenemos uno. Hay un chico y una mujer en la playa. إيمان بعثوها direct للبلاد يومين من بعد. ناصر تلاقيته في الحبس تاعهم. كنا بالقليل 300 واحد مخلطين من السنغال، من المالي، من المروك. ميزيرية يا خويا، قاع كارهين كيف كيف. اللي بليناه طرف السماء، ال retour للبلاد وللمشاكل. بالك عمر كان عندها الحق. Et maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On sèche et on se repose. Calmement, ok? Rien ne presse. Come on. Come on. بابور. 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 هاي. بابور. تعال تعال تعال. شعل حمي شعل شعل شعل. هادو راسي شمي خاص. راهم جايين زودياك. تحيا اسبانيا، تحيا اسبانيا، تحيا اسبانيا. بيفيتو لا بلايا مدريد امريكا. اسبانيولا اسبانيولا señor. كيشوف فينا؟ هما ما على باليش صرا لهم، بالك يكونوا رقدوا les papiers ولا يكونوا اكسبولساوهم، ربي عالم. هذه هي الحياة، وقت صغير بحياتنا، الحياة المرة، الحياة اللي ما تمناها لحتى واحد. على جال هاد الشي حكيت لكم هاد الحكاية.